الحركة، فأهلا به. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخوات، الإخوة الحضور، يقول شاعرنا: سنفهم الصخر إن لم يفهم البشر أن الشعوب إذا هبت ستنتصر. مهما صنعتم من النيران نخمدها، ألم تروا أننا من لفحها سمر. ولو قضيتم على الثوار كلهم، تمرد الشيخ والعكاز والحجر. أخي وصديقي دكتور صبري صيدم وزير التربية والتعليم، معالي أخي محافظ، معالي أخي قائد القوات، معالي أخي رئيس البلدية، أخي وصديقي المناضل عبد الستار، العزيزة المحتفى بها أديان عقل، الأخوات، الإخوة الحضور جميعا، يسعدني أن أقف بينكم بمعية أخي وصديقي أبو العز حسن شتاوي، وبحضور أخي وصديقي قدري أبو بكر، وهذه الكوكبة الاستثنائية من كادر الحركة وكادر العمل الوطني ذكورا وإناثا في هذه البلدة، بلدة بديا البطلة، لنكرم الطالبة أديان عقل المتفوقة في البطولة العربية للذاكرة. بديا هذه البلدة الآرامية، بلدة الزيتون، معظم أهلها من جذر واحد، يعلوها ضريح الشيخ علي المتصوف المقدسي، وضريح الشيخ حميدة، ومقام الشيخ حمدان. هذه البلدة التي تضرب جذورها في التاريخ، ومن التاريخ إلى الحاضر إلى المستقبل، والعالم يتغير أمامنا. عام يمضي ليبدأ عام، وموسم زيتون جديد، وتتبدل الأحوال بما فيها من سلب وإيجاب يا أختي أريج. ونحن لا نكون متفرجين على عالم يتغير أمام أعيننا، بل نريد أن نكون جزءا مشارك في التغيير الإيجابي لهذا العالم ولهذا الواقع الذي نعيشه. ولكن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، لذلك فنقطة البداية عندنا. إن العالم سيشهد في 20 سنة القادمة من تغيرات أكثر مما شهده في 400 سنة ماضية، وذلك على الصعيد التكنولوجي. ونحن نعلم أن الماكينة لا أخلاق لها، والتكنولوجيا لا أخلاق لها، ولكننا سنصبح جزءا من هذه الماكينة. المهم أن نجعل من الماكينة أكثر إنسانية في خدمة وتطور البشرية ورفاهيتها. يقول العلماء أنه في سنة 2050 سيكون هناك جهاز كمبيوتر واحد، يا أديان، سيكون هناك جهاز كمبيوتر واحد يعادل كل العقول البشرية. وشركة تويوتا تعمل على تصنيع سيارة لا تعمل لا بالبترول ولا بالغاز ولا فيها شوفير. واليوم في العالم شركات مثل جوجل وأمازون وفيسبوك تصل قيمتها المالية إلى 7.1 تريليون دولار. التريليون يعني 1000 مليار. قبل سنتين زارني رئيس شركة كوكاكولا، سألته قديش كوكاكولا بتنتج في اليوم؟ قال لي مليار قنينة وعلبة. بعدين سألني قال لي في رأيك قديش بده الإنسان ليعد للمليار؟ قديش بتقديرك؟ بده الواحد ليعد للمليار؟ قديش؟ بده
إنسان ليعد للمليار 33 سنة. هدول 4 شركات 7000 مليار دولار قيمتهم، ولكن هدول شو عندهم؟ بيخزنوا معلومات، ما عندهم شيء، لا بيبيعوا نفط ولا بيبيعوا بترول ولا غيره، عبارة عن شركات بتخزن داتا، بتخزن معلومات. واللي احنا شايفينه اليوم، بتطلعوا اولادكم اليوم اللي بيسوقوا سيارة جديدة، فيش واحد فينا بيعرف يسوق سيارة لها جلاتش، كله على الاوتوماتيك. فيش واحد فينا بيجي رسالة مكتوبة، ماتت الرسائل المكتوبة، كله مسج وشات وكل اللي انتم بتعرفوه. صناعة الكاسيت ماتت، فيش حدا بيروح بيشتري كاسيت اليوم. الدي في دي مات، فيش حدا بيروح بيشتري دي في دي. الدنيا متغيرة والحياة رايحة إلى عالم تكنولوجي متحول بشكل كبير. كنت أنا بأمريكا قبل شهر، رحت أزور ناس، بمسك الموبايل وبقول له احجز لي بالمطعم. الموبايل برن على رقم المطعم وبجاوب وإلى آخره. حنصير نحكي مع الأجهزة اللي بين إيدينا، وأخي الدكتور صبري هو بالإضافة إلى كونه وزير أستاذ تكنولوجيا أيضا. ولكن اللي بدي أقول لكم إياه اليوم، شركة جوجل تعمل على تصنيع جهاز كمبيوتر يفك أي شفرة في العالم في 14 ثانية خلال 40 تريليون احتمال. يا أديان، في 14 ثانية خلال 40 تريليون احتمال جهاز كمبيوتر واحد يفك أي شفرة في العالم. قبل 4 سنين يا محمد شتي، اللي أنت مسمى على اسمي وقلنا عليك جاجي وكماجي، قبل كم سنة رحت على اليابان، فأخذنا وزير الخارجية الياباني على الغداء، فسألته قلت له اليوم اليابان في إيش بتفوق على العالم؟ فقال في النانو تكنولوجي. قلت له شو يعني النانو تكنولوجي؟ قال إنه اليابان اليوم تستطيع أن تصغر شيء مليار مرة. قلنا له يعني على أرض الواقع شو معنات هالكلام؟ قال اليوم اليابان تقدر تركب ماطور لبعوضة. وبعدين وين بدكم تروحوا؟ قال اليابان بتشتغل على تكنولوجيا تصغر 1 للقوة 12، يعني تريليون مرة. قلت له يعني شو بده يصير يا قدري؟ قال لي معنات هذا الكلام بنقدر نركب في عقل الإنسان شيب بعملية جراحية يفيق الصبح يحكي طلياني بدون ما يروح الجامعة. ورغم ذلك يبقى الإنسان هو الأساس، والتكنولوجيا يصنعها الإنسان، والتقدم يقود الإنسان، والإنسان الناجح هو القادر على حل المشاكل لديها تفكير ناقد ومبدع، وقادر على الإدارة والعمل ضمن الفريق، وقادر على القرار والحوار، ولديه من المرونة حتى لا يكسر. الأخوات الحضور، إخواني الكرام، إحنا عايشين في بلد صغير، فلسطين بلد صغيرة، الضفة الغربية وقطاع غزة 6541 كيلومتر مربع. يعني هاي البلد فيها تاريخ أكثر من ما فيها جغرافيا. إذا بلدية بديا أقدم من دولة إسرائيل، وبلدية نابلس أقدم من وزارة الحكم المحلي. إحنا بالمجمل العام بلد عنده من التاريخ ما يكفي، ولكن مثل أرض بديا وأرض سلفيت تتآكل يوميا وتنحصر وتصادر، ونواجه من المستوطنين ومن عنفهم ما يكفي. وأنا بشوف التقارير اللي بتنقال، وكل ما بنزور مسحة وبديا وسلفيت وياسوف وفرخة وكل محافظة بنشوف قديش هذه المنطقة معرضة بشكل كبير وبشكل يومي إلى عنف المستوطنين ومصادرة أرضهم وغيره. ورغم ذلك بدي أقولكم اليوم بالأراضي الفلسطينية، سيادة اللواء معالي المحافظ، بالأراضي الفلسطينية 6.3
بفلسطين التاريخية 6.3 مليون يهودي، وفي فلسطين التاريخية 6.3 مليون فلسطيني. بالضفة الغربية بغزة عند أهلنا بال48 1,800,000 فلسطيني بأهلنا بال48. إحنا وياهم لا واحد لواحد. وبعد كم سنة 2020 الفلسطينية حيكونوا 53% من مجمل السكان. فاليوم إما إسرائيل بدها دولتين على حدود 67، وهو أكبر تنازل تاريخي صار في العالم، إنه إحنا قبلنا بدولة فقط على 22% من مساحة فلسطين التاريخية، أو أن إسرائيل تتحول إلى دولة عنصرية بكل المعاني. يا أبو الطيب، إحنا على هاي الأرض باقين وإحنا موجودين، وبغض النظر عن كل الصياغات اللي ممكن أن يصيغها الإقليم في رباعية وغير ذلك، إحنا في حركة فتح عمود المشروع الوطني، وإحنا شركاء مع كل القوى الوطنية والإسلامية في هذا المشروع، وبنقول أبوابنا مفتوحة. اللي غادر هذه الحركة وبده يرجع لها لا يكون أجرا بحق شعبنا، ولا يكون سرق من أموال شعبنا، ولا يكون استقوى علينا بالآخرين. ما عدا ذلك أبوابنا مفتوحة لكل من يريد أن يسترحم من هذه الحركة، لأنه هذه الحركة هي عمل. احنا مقدمين على مفصل مهم من تاريخنا، مفصل مهم من تاريخنا قد يكون بأهمية انتصارنا على الانشقاق الذي صار في عام 82. احنا مقدمين على تجديد الشرعية في الأراضي الفلسطينية، مقدمين على الانتخابات البلدية يا أخي عبد الستار، وأنت وإخوانك وكل الناس الشرفاء مشكورين على كل جهد بتبذلوه من أجل أن نصل إلى صيغة وطنية في كل البلدات، من رفح إلى جنين، من شمالها إلى جنوبها، من شرقها إلى غربها. ليش مهم الانتخابات البلدية؟ لأنه نريد أن نجدد الدم في المؤسسة. سيكون هناك انتخابات على 4361 مقعد. وخليني أقول لكم، إحنا مش بس حاولنا في سلفيت أن نصل إلى صيغة توافق وطني، وصلنا في سلفيت إلى قائمة واحدة تضم 9 من فتح بما فيها الرئاسي، و2 من المستقلين، و2 متدينين، و2 من معسكر اليسار. وعملنا نموذج في سلفيت ومحافظتها، نموذج أمني ونموذج وطني ونموذج انتخابي بكل ما يعني ذلك من كلمة. وأنا أحيي الدكتور شاهر شتي اللي قال أنا رئيس بلدية ناجح، أضع نفسي تحت تصرف حركة فتح، بدهم إياني أنا جاهز، بدهم مش جاهز. وبالتالي خلقنا نموذج. وأنا أتمنى على أهلي وإخواني في بديا، أنا بعرف معادلة بديا، وجينا وتحدثنا مع رؤساء الكتل، وأنا بعرف إنه إحنا بالمجمل العام عشائر ضاربة جذورها بالأرض، وحسابات في التاريخ وحسابات بالجغرافيا. ولكن أتمنى على كل من ينجح في بديا أن يكون العنوان الرئيسي له ألوان العلم الفلسطيني، أن يكون له خدمة أهل بديا، أن يكون العنوان الحقيقي له كيف يمكن أن ننهض ببديا لتكون نموذج، مثل ما سلفيت نموذج، تصبح بديا نموذج، ومسحة نموذج، وياسوف نموذج، وفرخة نموذج، وكل المنطقة اللي احنا موجودين فيها. أتمنى عليكم أنكم تذهبوا إلى الانتخابات، معانا وقت. أنا بدي أتمنى أمنية أخيرة على أهلي في بديا، إذا كان هناك إمكانية أن يكون قائمة واحدة نتنازل لبعض ولو مرة واحدة، يكون، أنا بعرف أنها أمنية متأخرة، ولكن تمنينا في عنا وقت ل 23/9، في عنا وقت ل 23/9. أتمنى على أخواتي الحاضرات على الجهة اليمين، هذا لا يعني أن الرجال على اليسار، أنتم أيضا على اليسار سياسيا وهم على اليسار سياسيا، ولكن اللي بدي أقوله لا زال الوقت ممكن
لا زال الوقت ممكن أن تكون بديا نموذج واحد وموحد بكل القوائم اللي احنا نتمنى انه نوصل اليه. ما بدي اطول، سامحني عمي، سامحني ما بدي اطول عليكم، ولكن بدي اقول ما يلي. احنا اخوان مقدمين على مفصل مهم. اسرائيل شو بتقول؟ ليبرمان شو بتقول؟ بدي بلديات احكي معها مشان اتجنب المقاطعه، مشان اتجنب الشرعيه، مشان اتجنب قياده الشعب الفلسطيني. بسنه 76 حاولت اسرائيل تعمل نموذج انتخابات بلديه، وكان الرد قاسي ومدوي. كل الناس في ال76 اللي انتخبوا من الشرفاء اللي قالوا لاسرائيل نحن مع منظمه التحرير الممثل الشرعي والوحيد للشعب الفلسطيني. وانا على ثقه انه كل الناس اللي في بديا، الناس الشرفاء، انتوا يا اهل بديا ستصوتوا لكل انسان شريف بده يرفع علم فلسطين على بلديه بديا، وبده يخدم بديا، وبده يقول كلمه الحق من اجل اهل بديا. اخيرا يا أديان، انا بعرف انك ربحتي بالذاكره، ولكن بدي اقول لك شغله واحده. الذاكره البشر تتآكل، واتمنى واحنا نحتفل بذاكرتك الطيبه انه دائما يكون عندك قلم حبر، ودائما اعرفي انه اسوأ نوع حبر احسن من احسن ذاكره. باسم حركه التحرير الوطني الفلسطيني فتح، باسم اخواني، باسم اخي سياده الرئيس ابو مازن اللي بحييه وهو يجوب الارض من اجل الموقف السياسي لنا جميعا، بحب اقول لك بنقدم لك منحة دراسية على طول سنوات الدراسة تبعتك مشان تضلي مبدعة، مشان تضلي رقم واحد. شكرا جزيلا، بارك الله فيكم والله يعطيكم العافية. شكرا. نرجو أن تتحقق أمنياتك دكتور. كل التحية لحماة القضية. جزيل الشكر لدكتور محمد اشتي على كلمته الوطنية الطيبة. الآن ما عندنا احنا فقرات فنية، لكن رايحين نعطي الفرصة ل4 إناث و4 ذكور إنهم يسألوا الطالبة أديان تواريخ معها من 1900. معكم انتم تسألوا من 1900 لحد 3000، يعني من سنة 1900 لحد سنة 3000. سألوه عن تاريخ سنة المفروض انها تعطيكم اليوم وبسرعة. هلا بدنا 3 متطوعين من هون. أستاذ وهيب سمع صوت بس، شو التاريخ اللي بدك اياه؟ طب أحد صح؟ طيب الأستاذ أبو مهيب. يا سلام. وين أبو العز بده يسأل؟ تفضل. خلص آخر واحد من هون، آخر واحد. ماشي، في فقرة ثانية كمان. أبو اللطف بدك تسأل؟ يلا تفضل. طيب خلينا على الجهة هاي هلا. تفضل دكتور تفضل. 1/1/65 كان يوم جمعة، صحيح. طيب لأن هون لأنه في عندنا نوع اجتماعي احنا نراعيه. تفضل يا مفادي. 11/2/77.
يا سلام شو لا فادي بعد 77. طيب غيره هون تفضلي. مسموع 28/7/94 خميس. يلا كمان تفضلي. 62 19/4/62 32 19/4/32 لاحق صحيح؟ آخر متطوعة أو سائلة تفضلي. تفضلي. 24/4/73 ثلاثاء. بدنا تصفيق أحمد من هيك من الجميع. حق لنا أن نفخر بوزارة التربية والتعليم حاضنة الإبداع وبوصلة المبدعين، فقد وجدنا في معالي وزير التربية دكتور صبري صيدان صدق القول وحب العمل والانتماء الوطني وحسن التعامل الذي مصدره التواضع. وجدناه مفتشا عن بريد اللآلئ والدرر يزيل عنها الأصداف فيرسم لوحة فنية تربوية تطويرية خلابة ومشرقة، لا سيما وأنه يؤمن بأن رعاية الإبداع والاستثمار في العقول يشكلان مصدرا رئيسا للتنمية. وتجلى جل هذا في برامج ريادية يقودها معالي الوزير مثل صندوق الإنجاز والتميز ونظام الثانوية العامة ورقمنة التعليم ودمج التعليم المهني والتقني بالتعليم العام وتطوير قانوني التربية والتعليم العالي وبرنامج النشاط الحر في المدارس وتطوير المناهج الدراسية وغيرها. نستقبل معا معالي وزير التربية والتعليم العالي دكتور صبري صيدان. أهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبي الله. قبل ما أبدأ كلمتي اسمحوا لي أعبر عن إعجابي بتألق الأخ الدكتور محمد شطي، خاصة فيما يتعلق بأنك بتحط شريحة بتحكي إيطالي. فكرة الواحد يحط شريحة يحكي خليلي، مش غلط خلاص. توقعت انه يكون في خليلي بالحضور ويحتج، ولكن من باب المحبه. غزاوي يا سيدي، يحكي غزاوي. بسم الله الرحمن الرحيم. الاحبه جميعا، قبل ايام كنا في حضره مجموعه من الاطفال عددهم 110 اطفال في جامعه فلسطين التقنيه خضوري. 110 اطفال من الفئه العمريه 5 سنوات وحتى 13 سنه يجرون 200 عملية حسابية في 8 دقائق. واليوم يتصادف لقائنا هذا مع العمل على إنشاء مدرسة للموهوبين يمولها أحد أبناء الشعب الفلسطيني وهو يعيش في الخارج في المهجر. عاد قبل يومين يريد أن يقدم لوطنه المزيد بعد أن قدم الكثير. هذه المدرسة يرأسها الدكتور محمد شطي، وهذا مدعاة لمفخرتنا جميعا. أن تختاروا اليوم أن تكونوا في حضرة إحدى بناتكم هو ليس فقط انتصار للمرأة الفلسطينية، هو يحمل مدلولات كثيرة بأن عرضنا وشرفنا وكرامتنا وحامية مشروعنا الوطني هي تماما ابنتنا الفلسطينية، تماما كما كانت حركة فتح في يوم من الأيام وما زالت وستستمر، الحاضنة الحامية الشريك المثابر المجتهد المتألق الذي لا يتأخر
بالاحتفاء بأبنائه. فليس غريب على عبد الستار عواد وليس غريب على أبناء هذه الحركة العظيمة أن يحتفوا بابنتهم وابنة فلسطين البرة التي أنجزت خير إنجاز. والحمد لله أن نجتمع في هذه القرية العزيزة في أقل من شهرين، نجتمع مرتين، مرة لنحتفي بأديان ونبارك لها هذا التطور النوعي الذهني العقلي، ومرة ثانية أن نعود لنحتفي مرة أخرى فيها بهذا الإنجاز المتميز العربي بامتياز. أنا أقول بصراحة أديان لا تستحق أن تكون رقم واحد في العالم العربي. أديان بخبرتي المتواضعة في عالم العلم والعلوم تستحق أن تكون رقم واحد في العالم قاطبة. وأنا بصراحة أقول بكل تواضع ليس من عادتنا كفلسطينيين أن نباهي العالم بعليائية وبأي تكبر، ولكن إحنا في عام واحد قدمنا للعالم معجزتين. المعجزة الأولى عندما حبسنا الأنفاس، والبعض قال كيف لفلسطينية ترددي هذا الثوب أن تنتصر على 9 بلدان متجذرة في عالم العلم والعلوم وتقدم المعلم الأولى، وأنتم رأيتم على شاشات التلفزة كيف قدمت فلسطين المعلمة الأولى. وأنا بقول من بين هذه جنبات هذه القرية البلدة المتأصلة بالتاريخ المتجذرة في حضارة الشعب الفلسطيني، تذكروا هذا اليوم، لأنه سنعود إلى بديا وربما نعود إلى سلفيت وربما نعود إلى القدس لتحتفوا بهذه الصبية الأولى على العالم كما قلت لكم، الأولى على العالم، وستحدث الأنفاس مرة أخرى. إخوان، قبل أيام وقف رئيس وزراء الاحتلال في قرية عربية بعد أن أجبر أهلها على إرسال أبنائهم إلى مدرسة، يريد أن يحتفي ببدء العام الدراسي، يأخذ معاه ما يسمى بوزير معارف، يأتي بمئات الأعلام لدولة الاحتلال، يفرض على الأطفال أن يأخذوا هذا العلم، يطل عليهم من بين معلميهم ومعلماتهم، يقول لهم التالي: عليكم أن تتعلموا الأديان وتتعلموا العلوم وتتعلموا الرياضيات، مخاطبا فلسطينيين يقول لهم: عليكم أن تتعلموا تاريخكم، تاريخ الشعب اليهودي، تاريخ دولة إسرائيل. يريد أن يشطب الذاكرة. إحنا بنقول له من بديا: ها نحن نحتفي بأديان التي نعتز بها ردا على هذا الصلف وهذه العجرفة، بأن دولة الاحتلال بكل ترسانة السلاح وكل منظومة المستوطنات المحيطة بكل محافظة سلفيت لا يمكن إلا أن تنتصر بأديان وبأمثال أديان بإذن الله. الحمد لله الذي كرمنا بأديان بأن اخترناها قبل فترة بسيطة سفيرة لوزارة التربية والتعليم للإبداع العقلي، وها هي تعود اليوم متسلحة باللقب. مهم يا إخوان أن نستذكر شيئا من الماضي حتى نحتفي بالحاضر ونركز على المستقبل. في عام واحد خسرنا أكثر من 60 شهيد من أسرة وزارة التربية والتعليم العالي، جلهم من الأطفال الأبرياء. لا أريد أن ألوث مشهدا جميلا، لكن أريد أن أستحضر فيكم إنسانيتكم العالية، وأن تتسلحوا بالإرادة، وأن نهزم الهزيمة في داخلنا. رأينا سويا محمد أبو خضير يحترق بعد أن صبت النار في فمه. رأينا سويا عبد الفتاح الشريف على الأرض الطاهرة في البلدة القديمة في الخليل ينزف حتى الموت. رأينا أبنائنا ينكل بهم. رأينا القدس تحاصر والتعليم يقاتل ويقتل في أرض العاصمة الأبدية.
رأينا في قطاع غزة حصارا مستمرا، ورأينا محاولات مستمرة لانتزاع مدارسنا، لاقتلاع مدارس مبنية من الطين ومبنية من الإطارات في مضارب الجهالين في الطريق إلى أريحة. رأينا كل ذلك، ولكن رغم كل هذه المعاناة ما زلنا كفلسطينيين نعود ونقول للعالم: هذا الشعب اللي بتحاول أكبر قوة احتلالية في العالم بهذا الجبروت الكبير، بهذا الزحف الاستيطاني المستمر، بهذا القتل الذي لا ينتهي، بهذه العجرفة والصلف اللي بنعيشه كل يوم، يعود الشعب الفلسطيني وبقول: تفضلوا، الرد في الميدان، المعلم الأول منا، المبدعة الأولى منا، الفريق الفائز في مسابقة انتل منا، الحاضرين في وكالات الفضاء الأمريكية والصينية منا. وهذا الشعب بقاؤه على هذه الأرض بهذا الإصرار هي ليست منا من أحد، وإنما واجب أخلاقي يجب أن يضع حد عندما يرى أديان تتألق في مساحات العلوم، أن يضع حد لأطول احتلال في التاريخ المعاصر، لا للمذل، لا للمهاني، لا للإحباط، لا لليأس. لنبدأ بأنفسنا، لنقتل اليأس داخلنا، لنزيل الاحتلال من صدورنا. لا يمكن في يوم من الأيام أن تمحى الهوية الفلسطينية، لا يمكن في يوم من الأيام أن نذل أو ننحني أو تنحني هاماتنا للواحد القهار. تخيلوا يا إخوان، قبل أيام الشاحنات تقف على تخوم قطاع غزة، يأتي ضابط إسرائيلي يأخذ مش بارودة، مش طلقة فلسطينية، يضع يده في صندوق ليتلقف كتابا مدرسيا، ينظر في هذا الكتاب، يعيد الكتاب إلى مكانه، يرسل رسالة إلى وكالة الغوث التي تنقل كتبنا، يقول: هذه الكتب ما هي إلا مستودعات للتحريض ضد حكومة إسرائيل. يا للعار، تأتينا الرسالة، ننظر إلى الرسالة، يا للعار. يقول: كيف للفلسطينيين أن يقبلوا أن توضع في كتبهم الدراسية صورة لجرافة إسرائيلية تقتلع زيتونة؟ ما شاء الله، هذا تحريض. كيف للفلسطيني في مدرسته أن يدرس أبنائه في درس الرياضيات احصي عدد الشهداء الفلسطينيين؟ هذا تحريض. كيف للفلسطيني أن يرسم خارطة الوطن ويضع فلسطين من البحر إلى النهر؟ هذا تحريض. إحنا بنقول: إذا لم نكن على مستوى المسؤولية، إذا لم تكن حركة فتح على مستوى المسؤولية، إذا لم تكن وزارة التربية والتعليم العالي على مستوى المسؤولية تحرض ضد الاحتلال، لا بارك الله فينا، لأنه إحنا نحرض من أجل إزالة الاحتلال، لا ندعو للقتل، لا ندعو للدم، لا ندعو للرصاص. نقول: نريد أن ننهي الاحتلال. كيف ننهي الاحتلال؟ بمعجزة كأديان، بأن نتسلح بالعلم، بالمعرفة، بالإرادة، وبالإصرار، وبالعزيمة. وعلى قدر أهل العزم تأتي العزائم، وتأتي على قدر الكرام المكارم. اليوم عندما تختاروا أن تكونوا في حضرة أديان، ستشعر أديان وكل أبنائنا وبناتنا بأنه إحنا اليوم أخذنا القرار الصائب أن نكون إلى جانبها، أن نحتفي بها، أن نقدرها، أن نوجبها، أن تشعر هذه البنت أنه إحنا جميعا كما نحتفي بها نحتفي بكل أبنائنا وبناتنا، لأنه إحنا نؤمن بالانتصار القائم على العزيمة وعلى الإصرار. اليوم يقول الرجل الذي يتبرع لمدرسة الموهوبين، يقول التالي: يقول: والله يا جماعة، أنا قضيت من العمر عتيق، كل الرعيل الأول في الثورة الفلسطينية استشهدوا، أنا لم يمنحني الخالق هذه النعمة بالاستشهاد من أجل فلسطين، ولكن منحني شيء من المال حتى أسد لهذا الشعب هذا الجميل الكبير الذي يعتلي صدري، والذي أفخر فيه بأنه قدم لوحة ممتازة ومتميزة ونوعية من الإصرار. الإصرار
يصنع الانتصار. على أقدامنا سقط المحال وأورقت الرجولة والرجال. إخوان، سنعود قريبا لنحتفي بأديان الأولى على العالم. قدرات عقلية خلال 3 ثواني تعطيك التاريخ. 1/1/65 يوم جمعة. لا نريد أن نسألها عن أيام النكبة، نريد أن نسألها عن أيام الفرح، لأنها هي شعلة من الفرح. وأنا فخور عندما تكون أديان كما بنتي، كما أختكم، كما أمهاتكم، دائما شعلة من العطاء والإصرار. زملائي على المنصة، كل التحية لكم أن اخترتم أن تكونوا إلى جانبها. الحضور الكريم ليس غريب عليكم أن تحتفوا بابنتكم. وأخيرا وليس آخرا، أي شريحة بده يحطها الواحد في راسه يجب أن يكون هدفها بإذن الله تحرير فلسطين والخلاص من المحتل. احنا إن شاء الله من أهل العزيمة ومن أهل الإرادة. بارك الله فيكم جميعا. كل التقدير لمعالي الوزير الذي دائما يمدنا بطاقة العمل ليترسخ لدينا الأمل ويصبح واقعا ملموسا. أديان، هيا اتخذي من النجم مكانا لك وعيشي على قمم العوالي. ولكن المؤكد لدي بأن أديان بنت فلسطين بنت بديا هي جزء لا يتجزأ من جدار المقاومة، هي لبنة أساسية في لبنات مقاومة الشعب الفلسطيني وصموده على هذه الأرض. إذا أيضا احنا عندما نتحدث عن أديان وعن الإبداع وعن الذاكرة وقوة الذاكرة، إنما نتحدث أيضا عن المقاومة، ولا ننسى ولم ينسى المتحدثين قبلي هذا التحدي العظيم لشعبنا، وهو تحدي الصمود وتحدي البقاء على هذه الأرض، ثم إقامة دولتنا الفلسطينية بإذن الله تعالى بقيادة القائد الرمز أبو مازن حفظه الله. نتطلع إلى القدس، نتطلع إلى الأقصى، ونتطلع أيضا إلى كل مكان في العالم نستطيع أن نكون فيه سفراء للعلم، سفراء للمعرفة، سفراء وبنائين في اللوحة العالمية للعلم والتطور الذي تكلم عنه الدكتور محمد الشلي والدكتور صبري، بأنه العالم يسير سريعا مسرعا لا يلتفت إلى الوراء، ونحن بإذن الله تعالى بأديان وأمثال أديان نكون في هذا المصاف مع الأمم المتقدمة بإذن الله تعالى. شعبنا شعب المردة، شعبنا تحت الاحتلال، شعبنا لو أتيحت له الفرص الكاملة لكان بين الشعوب المتقدمة علميا على الأرض. وهذا ثبت في الخمسينات والستينات، عندما كان في الخمسينات لقمة خبز غير متوفرة في منزل، ولكن نجد الكتب للطالب يأتي بها الأب ويوديها على الكتب. والسلام عليكم ورحمة الله، لأنه خير الكلام. خلي الهوى يشفي قلب عنه ما تعدى يا دماعي نهالي على فردية الغياب. الشكر أجزله لعطوفة المحافظ على ما تفضل به من كلمات نابعة من الخبرة الثرية والانتماء الوطني الصادق. الآن نفتح المجال كمان 5 من الستات، 5 من الرجال والذكور.
بدنا نتحدى أديان. جيبوا تاريخ مستقبلي يعني بعد 500 سنة ممكن. بس شو بعرفنا؟ على الجوال طلع بجوز. تفضل. 2/9/89 صحيح؟ ما هو إذا صح لازم تصفق. لا إبراهيم أبو محمد. خميس. أبو إياد بالميكروفون. طيب 25/5/69 تحكي أحد صحيح؟ يلا كمان حج أبو هشام. وسجلي على صفحة التاريخ اسمك وامضي على درب المعالي، وضعي على رمال الكون خطواتك ورددي لنا بالصوت العالي. سلمت يا موطن الأمجاد والكرم فلسطين، دمت يا وطني الغالي. نبقى مع سفيرة فلسطين للإبداع العقلي الأخت طالبة جامعة القدس المفتوحة أديان عقل لتحدثنا عن مسيرة موهبتها وما يجول بخاطرها. فلتفضل. دكتور صبري وزير التربية والتعليم العالي، أخي الدكتور محمد شتير، الأخوة المنصة الكرام، الأخوة الحضور والأخوات الكريمات، قبل أن تكتمل الثانية يكتمل الجواب. دكتور صبري، أديان تعطينا الجواب قبل أن تكتمل الثانية. لا نستطيع لأنه ما عندنا ساعة. تهنئة مقدمة من حركة فتح تكريم سلفيت إلى الطالبة أديان عقل. تهنئة وتقدير مقدمة من بلدية بديا للطالبة المبدعة أديان عقل. تهنئة وتقدير مقدمة من منطقة بديا التنظيمية حتى الفتح إلى الطالبة المبدعة أديان عقل. مقدم من شركة فلسطين لتأمين فرع بديا إلى سفيرة فلسطين للإبداع أديان عقل.